بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كو ال. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نكملوا مع ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر دوزيام اوردر برنولي الى اخره. عندنا التمرين رقم 9 اللي هو التمرين ديال ريفيستي المحمديه 2015 2016. صافي التمرين زوين فيه الكالكيل وصافي ديال لي زيكواسيون ديفيرونسيال، ولكن تمرين زوين. صافي عطاونا واحد ليكواسيون ديال برنولي في السؤال الاول وعطاونا واحد ليكواسيون دو دوزيام اوردر في السؤال الثاني. السؤال الاول قال لك ريزودغ ليكواسيون ديفيرونسيال y بريم زائد 1 على x y زائد y او كاري لn دو x كتساوي 0. اذا نشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر، ولكن هي راه برنولي حيت كاين تما واحد او كاري. قال لك pour x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini avec le condition y de 1 كتساوي 1. اذا عطاونا هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي هي y بريم زائد 1 على x y زائد ln دو x y او كاري كتساوي 0. هنا بحيث ان هذاك x كينتمي لانترفال x appartenant à l'intervalle 0 ياك 0 بلس لانفيني، حيت هنا راه عندنا 1 على x يعني 0 ما داخلش، والالين ديفيني سور لانترفال 0 بلس لانفيني. اذا هذه هي لونسومبل صافي دو سوليسيون. اذا بالنسبه لنا قال لك افيك لو كونديسيون y ديال 1 كتساوي 1. هاد الكونديسيون كنستعملو في الاخير ملي كنبغي نجبد الكونستون. مزيان، هادي باش عرفتها ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر دو برنولي اللي درنا عليها فيديو خاص، هي بهاد y او كاري. ملي كتشوف y او كاري وهي ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر، y اس الفا بحيث ان داك الفا كيخالف 1 وكيخالف 0. راه دوينا علاش كيخالف 1 و 0. كنقولوا بلي هي ايكواسيون ديفيرونسيال ديال برنولي. طريقه الحل ديال هاد ايكواسيون ديفيرونسيال ديال برنولي هو اننا كنوضعوا اون بوز واحد العدد زاد اش كيساوي لينا هو ايكغيك اس داك الفا. الفا عندنا هنا شنو هي؟ هي جوج. حنا كنديروا اس واحد ناقص الفا، اس واحد ناقص الفا. الفا شنو هي دابا؟ هي جوج، يعني واحد ناقص جوج. واحد ناقص جوج شحال هي؟ هي ناقص واحد. صافي، اذا هذا هو، هذه هي الفكره. صافي، ليدي ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ديال برنولي انك كتوضع واحد الزاد كيساوي لك شنو؟ هذاك ايكغيك اللي عندك اس شي حاجه اس 2، ولكن انت كدير شونجمون دو فاريابل ايكغيك اس واحد ناقص داك العدد الفا، يعني واحد ناقص جوج اللي هو ناقص واحد. مزيان، حسبنا الزاد، خصنا نحسبو حتى الزاد بريم. صافي، باش نجي نعوض هنا. اذا الزاد بريم، الزاد راه هو ايكغيك اس ناقص واحد، يعني الزاد بريم شحال يكون؟ كيساوي لينا هاد ناقص واحد كتهبط، يعني اف على بويسونس ان ديريفيت اف على بويسونس ان هو ان في اف بريم في اف على بويسونس ان موان زا. يعني هنايا غادي تكون زد بريم هي شنو؟ ناقص واحد غادي يهبط فاش ايكغيك بريم، فاش في ايكغيك اس ناقص واحد ناقص واحد هي ايكغيك اس ناقص جوج. اذا هذه هي زد بريم. صافي مزيان. هنا غادي نجي لهاد ليكواسيون ديفيرونسيال دابا نعدل عليها شويه. صافي، اذا بالنسبه لعندي انا شنو عندي فهاد ليكواسيون ديفيرونسيال؟ عندي y بريم زائد واحد على x y. الا ديت هاد الالين دو x y او كاري الطرف الثاني تولي ناقص الالين دو x y او كاري. مزيان، غادي نقسم على هاد y او كاري. اذا هنا غادي نقسمو على y او كاري. اش غتولي لي هنا؟ y بريم على y او كاري هي y اس ناقص جوج، حيت واحد على y او كاري هي y اس ناقص جوج فاش y بريم، وهنا زائد واحد على اكس ياك. هنا ايكغيك على ايكغيك او كاري هي ايكغيك اس واحد ناقص جوج اللي هي ايكغيك اس ناقص واحد، وهنا اش كتساوي ليا؟ ناقص الالين دو اكس. صافي، حيت ايكغيك او كاري راه قسمنا عليها. اذا دابا الشونجمون دو فاريابل ديالي ايكغيك اس ناقص جوج في ايكغيك بريم شحال كتساوي؟ لاحظ معايا، عندي ايكغيك بريم في ايكغيك اس ناقص جوج بالموا هي زد بريم. يعني شنو هي ايكغيك بريم في ايكغيك اس ناقص جوج؟ راه هي ناقص زد بريم. يعني هنا ناقص الزد بريم زائد واحد على اكس ايكغيك اس ناقص واحد شنو هي؟ هي الزد. اش كتساوي؟ الالين ولا ناقص الالين ديال اش؟ ديال اكس. ممكن هاد الناقص تحيد من هنا، يعني نضربو الطرفين في ناقص واحد. فاليكواسيون ديفيرونسيال ديالي كيفاش غادي تولي؟ زد بريم زائد واحد على اكس ولا ناقص، حيت ضربنا كلشي ناقص. هنا ناقص واحد في ناقص واحد مشات، هنا ناقص واحد في واحد على اكس زائد، راه هي ناقص واحد على اكس زائد.
اش كتساوي هنا ناقص في ناقص الالين راه هي الالين دو اكس. وهادي شنو هي؟ هادي راه ما هي الا ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر نون هوموجين، حيت هنا الفونكسيون ما كتساوي الزيرو، الحل ديالها ساهل صافي. اذا انا وصلت لهاد المرحله غادي نمسح ليا هادشي كامل، غنخلي الشونجمون دو فاريابل حيت انا على حساب السبوره. غنجبد دابا السوليسيون هوموجين وغنجبد السوليسيون بارتيكولي صافي. ممكن نجبدوهم هنا عادي، ولكن انا على حساب المساحه باش نمشي مرتاح، مابقاش نكتب هنا لتحت ونطلع للفوق عاوتاني نكمل. اذا هنا الشونجمون دو فاريابل اللي درنا هو زد كيساوي ايكغيك اس ناقص واحد. زد كيساوي ايكغيك اس ناقص واحد اللي هي واحد على ايكغيك صافي. ايكغيك اس ناقص واحد اللي هي واحد على ايكغيك. اذا وصلت لهاد ليكواسيون ديفيرونسيال دابا غادي نحلها، ومن بعد راجعين هاد الشونجمون دو فاريابل غنجبد ايكغيك شحال كيساوي، يعني السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو برنولي. اذا هنا غادي نمسح الخوت، غادي نكتب هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عندي هنا اللي هي زد بريم ناقص واحد على اكس زد كيتساوي ليا الالين دو اكس. غنشوف السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اوردر نون هوموجين. اذا الحل ديال هادي عندها جوج ديال لي سوليسيون، كاينه سوليسيون هوموجين كاينه سوليسيون بارتيكولي، يعني الجمع ديالهم كيعطينا السوليسيون جينيرال. شفنا هادشي في كل فيديو من داك الفيديوهات، يعني كل فيديو كنت كندير فيه واحد ليكواسيون ديفيرونسيال، يعني خصك تشوف الفيديوهات بالترتيب باش توصل لهاد لي زيكزامان يجيوك ساهلين. اذا بالنسبه لي انا هنا لاحظ معايا، هنا غادي نبدا بالسوليسيون شنو؟ غنبدا بالسوليسيون هوموجين. بالنسبه ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميي اور ضروري تبدا بالسوليسيون هوموجين. اذا بالنسبه للسوليسيون هوموجين اش كندير؟ كنعطينا هاد الفونكسيون زيرو، هادي كتولي كتساوي زيرو، يعني هنا غتولي لي غير زد بريم ناقص واحد على اكس زد كتساوي زيرو. هادشي شنو كيعطينا؟ شنو هي زد بريم؟ هي دي زد سور دي اكس، يعني دي زد سور دي اكس شحال تساوي ليا؟ ناقص واحد على اكس زد تمشي للطرف الثاني غتولي هي زد على اكس. مزيان. هنا غنسيباري لي فاريابل، يعني كيفاش؟ يعني هاد الزد غنقسم عليها هنا باش تولي دي زد على زد، وهاد دي اكس غتطلع من هنا غتولي دي زد على زد اش كتساوي ليا؟ دي اكس غتطلع هي نفس دي اكس على اكس. غادي ندخلو لانتيغرال في كلا الطرفين، يعني هنا لانتيغرال وهنا لانتيغرال. ما ننساش هنا من ندخل لانتيغرال نزيد واحد الكونستون سميوها كا دابا كا ابارتونون ا. اذا بالنسبه ليا لانتيغرال ديال دي زد على زد شنو هو؟ هو الالين د لا فالور ابسولي ديال زد. اش كيساوي ليا؟ لانتيغرال دي اكس على اكس راه هو الالين د لا فالور ابسولي ديال اكس تما بلوس كونستون. غير هنا غنزيد واحد الحاجه، اكس في كينتمي اكس ابارتون على الانترفال 0 بلس لانفيني، يعني لا فالور ابسولي اكس شنو هي؟ راه ما هي الا اكس. اي اكس ابارتون على الانترفال 0 بلس لانفيني، ولا نقول له او ولا نقول له اكس اكبر قطعا من 0، حيت اكس ابارتون على الانترفال 0 بلس لانفيني كيعني ان اكس راه ستريكتومون بوزيتيف. يعني بالنسبه لهنا الالين د لا فالور ابسولي ديال اكس راه ما هي الا الالين د اكس، يعني هنا الالين ديال لا فالور ابسولي زد شنو كتساوي ليا؟ هي الالين ديال اكس، حيت لا فالور ابسولي ديال اكس و اكس موجب راه هي نفسها اكس، وهنا بلوس الكونستون سميناها كا. مزيان. هنا انا كنقلب على الزد ياك، هنا اصلا الشيء ديالي نقلب على الزد اللي هو السوليسيون هوموجين في هذه الحاله. الا بغيت الزد شنو خصني ندير؟ خصني ندخل الفونكسيون ريسيبروك ديال الالين اللي هي ليكسبونونسيال، يعني هنا ليكسبونونسيال ديال الالين د لا فالور ابسولي زد هي لا فالور ابسولي زد اش كتساوي؟ هي ليكسبونونسيال ديال كا في ليكسبونونسيال ديال الالين دو اكس. اش كيساوي لي هادشي؟ لا فالور ابسولي ديال زد شنو هي؟ راه ما هي الا ليكسبونونسيال ديال كا، وهنا ليكسبونونسيال ديال الين دو اكس راه ما هي الا اكس. لا فالور ابسولي زد كتساوي ليكسبونونسيال ديال كا فوا اكس، اذا زد غيكون اما زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال كا فوا اكس. اذا بالنسبه للزد راه ما غيكون الا زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال ديال كا فياش فوا اكس. زائد ولا ناقص ليكسبونونسيال ديال كونستون راه ما هو الا واحد الكونستون. مزيان. اذا هنايا داك الزد اللي هو السوليسيون هوموجين كيساوي ليا راه ما هو الا واحد الكونستون سي، حيت انا سي ابارتونو ار حيت كار ابارتونو ار مضروبه في اكس. هذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون هوموجين ديال ليكواسيون ديفيرونسيال زد. اذا نجبد السوليسيون هوموجين مزيان غادي نكتبو عندي هنا السوليسيون هوموجين زد اش شنو هو؟ هو سي واحد الكونستون فوا اكس. دابا ندوزو للسوليسيون بارتيكولي. السوليسيون بارتيكولي كتجي السوليسيون هوموجين كتكون عندك واحد الكونستون ما كتبقاش كونستون، كديرها عباره عن فونكسيون كتولي سميتها سي دو اكس صافي، ما كتبقاش كونستون باش تجبد سوليسيون بارتيكولي. اذا هنايا سوليسيون بارتيكولي تا هو نبداوه من الاول.
اذا بالنسبه سوليسيون بارتيكولي شنو هو سوليسيون بارتيكولي زد بي؟ راه ما هو الا داك الكونستون كيولي عباره عن فونكسيون، يعني سي دو اكس فوا اكس. باش نجبد انا هاد زد بي خصني غير سي دو اكس، حيت اكس ها هي، خصني زد دو اكس شحال، هاد سي دو اكس شحال كتساوي. باش نجبد سي دو اكس دائما كنحسب الشقاق ديال الزد وكنجي نعوض في هاد ليكواسيون هادي. اذا هنايا بالنسبه للشقاق ديال الزد اللي هو زد بريم، شنو هو زد بي بريم؟ هنا عندي الضرب ديال دو فونكسيون، يعني هو الشقاق ديال السي اللي هو سي بريم دو اكس مضروبه في الفونكسيون الثانيه اللي هي اكس، وهنا زائد اش هاد اكس الشقاق ديالها مضروب في سي دو اكس، يعني سي دو اكس في الشقاق ديال اكس اللي هو واحد. اذا هذه هي زد بريم ديال اكس. شنو غنجي ندير؟ غنجي نعوض في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال باش نجبد سي دو اكس. ملي كنعوض ضروري تبقى لك غير سي بريم في داك ليكسبريسيون، ما تبقالكش سي، خصها تختزل. لا ما تختزلهاش راه عندك شي غلط. اذا نجيو نعوضو هنايا. قلنا باش نعوضو زد بريم، ها هي عندي زد بريم ناقص واحد على اكس زد اش كتساوي الالان ديال اكس. هادشي فين يدينا. هنا غادي نبدل هاد زد بريم باش بالسوليسيون بارتيكولي بريم، وهاد زد بالسوليسيون بارتيكولي، يعني زد بي بريم شنو هي؟ هي سي بريم دو اكس فوا اكس بلس سي دو اكس. وبالنسبه هنا ناقص واحد على اكس، سوليسيون بارتيكولي اللي هو زد بي شنو هو؟ ها هو زد بي هو سي دو اكس فوا اكس، يعني هنا سي دو اكس فوا اكس. هادشي اش كيساوي الالين دو اكس. مزيان، لاحظ معايا هنا باللي مشات ليك هاد اكس مع هاد اكس تختزلات. اذا شنو بقى لك هنا؟ بقى لك ان سي بريم دو اكس فوا اكس اش كيساوي لك هنا. لاحظ معايا من تختزلت هنا اكس مع اكس بقات سي دو اكس ناقص سي دو اكس مشات، يعني هنا بقات غير سي بريم دو اكس فوا اكس كتساوي لك الالين دو اكس. يعني من هنا سي بريم دو اكس شنو غتكون؟ هي الالين دو اكس على اكس، صافي غتقسم على اكس. الان دو اكس على اكس. الا بغيت السي شنو خصني ندير؟ خصني ندير لانتيغرال. اذا هنايا الا بغيت السي دو اكس راه ما هي الا لانتيغرال ديال الان دو اكس سوغ اكس دي اكس. شنو كنعرفوا حنايا؟ شنو هو الاشتقاق ديال الان؟ هو واحد على اكس، ياك؟ الاشتقاق ديال الان دو اكس هو واحد على اكس. اذا هنايا عندك واحد على اكس في الان دو اكس، يعني الان بريم، يعني هنا لانتيغرال ديال الان بريم دو اكس في الان دو اكس دي اكس. يعني عندي او بريم في او، شنو هي؟ هي او او كاري على جوج، يعني هي الان او كاري ديال اكس على جوج. اذا هنايا سي دو اكس شنو هي؟ راه هي الان او كاري ديال اكس مقسومه على جوج، صافي. اذا هذه هي سي دو اكس. اذا دابا السوليسيون بارتيكولي قدرت نجبدو ولا لا؟ نجي نعوض هنا هاد سي دو اكس هنا، وهنا جبت السوليسيون بارتيكولي. اذا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولي اللي هو زد بي اش كيساوي ليا؟ راه ما هو الا اكس في سي دو اكس، يعني اكس في الالين او كاري ديال اكس على جوج، يعني ما هو الا اكس على جوج الالين او كاري ديال اكس. هذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون بارتيكولي ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو برنولي. اذا جبت السوليسيون بارتيكولي مزيان غادي نجي نكتبو عندي هنا، حيت انا الفايت جبت سوليسيون هوموجين. اذا السوليسيون بارتيكولي اللي هو زد بي اش كيساوي ليا؟ هو اكس على جوج في الالان او كاري ديال اكس. اذا جبت سوليسيون هوموجين جبت سوليسيون بارتيكولي. اذا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال شنو هو؟ راه هو الجمع ديال السوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولي. اذا السوليسيون جينيرال اللي هو زد دو اكس شنو هو؟ راه هو سوليسيون هوموجين بلس سوليسيون بارتيكولي. يعني بالنسبه للسوليسيون جينيرال زد دو اكس شنو هو السوليسيون هوموجين؟ راه هو سي دو اكس فوا اكس، يعني سي كونستون فوا اكس. هنا بلس سوليسيون بارتيكولي شنو هو؟ هو اكس على جوج الان او كاري ديال اكس. اذا حنا لقينا السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. هذا هو السوليسيون ديالها. من بعد ما لقيتو شنو درت انا؟ درت شونجمون دو فاريابل ان زد كيساوي 1 على ايكغيك، حيت ان ايكغيك شنو هو؟ هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي كنقلب لها انا على السوليسيون. اذا السوليسيون انا عندي باللي زد دو اكس كيساوي هو 1 على ايكغيك دو اكس، وانا راه من هادشي كامل كنقلب على داك ايكغيك دو اكس شنو هو؟
يعني إيكغيك دو إكس غيكون هو واحد على زد دو إكس. صافي، هو واحد على زد دو إكس. إذا بالنسبة لإيكغيك دو إكس اش غيكون كيساوي ليا؟ راه هو واحد مقسوم على ياش زد دو إكس. شنو هي؟ راه هي سي إكس هنا زائد واحد على جوج إكس الألان أو كاري ديال تي إكس. صافي مزيان. هنا ممكن توحد المقامات هنايا، يعني المقام واحد هو جوج، يعني تولي لك إيكغيك دو إكس شنو هي؟ ملي توحد المقامات لتحت بجوج، جوج غتطلع للفوق للبسط تولي هنا جوج مقسومة على ياش مقسومة هنا باش وحدت لي المقام بهاد جوج هادي ضربتيه بجوج، يعني جوج سي إكس وهنا زائد إكس الألان أو كاري ديال إكس. صافي، الألان أو كاري ديال إكس. إذا هذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال دو برنولي اللي هي إيكغيك بريم زائد واحد على إكس إيكغيك زائد الألين دو إكس إيكغيك أو كاري كتساوي زيرو. شوف هادشي واش كيبان لكم مزيان؟ مزيان راه واضح. إذا هذا هو السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال، ولكن ما ننساش زادني واحد الكونديسيون إيكغيك دو واحد كتساوي واحد. على صالح هاد الكونديسيون باش نجبد الكونستون، إذا غنجي من هنا غنعوض بإكس باش بواحد، يعني إيكغيك دو واحد غنحسبها هنا ومن بعد غنديرها كتساوي واحد باش نجبد داك الكونستون. إذا نجيو الخوت هنا نمسحو دابا هادشي حتى الورقه ديك الساعات راه ما تمسح والو، غتبقى ماشي متبع التركيز في هاد ليكواسيون ديفيرونسيال وراه ساهل. اذا هنا إيكغيك ديال واحد شنو هي؟ إيكغيك ديال واحد هي جوج مقسومه إكس تعوض بواحد، جوج سي في واحد يعني جوج سي، هنا زائد إكس تعوض بواحد، الألين أو كاري ديال ديال واحد. كنعرفوا بلي الألين واحد زيرو، الألين أو كاري ديال واحد راه هي زيرو أو كاري اللي هي زيرو. إذا هنا شنو بقات ليا؟ هادي راه كتساوي هي جوج على ياش على جوج سي. مزيان، جوج مع جوج مشات، شنو بقات ليا؟ راه هي نفسها واحد على سي. هادي شنو هي؟ هادي هي إيكغيك ديال واحد. إي شنو عطاني هو؟ إيكغيك ديال واحد كتساوي واحد. إذا هنايا إيكغيك ديال واحد كتساوي واحد وإيكغيك ديال واحد هي واحد على سي. إذا واحد على سي راه هي واحد، ومن هنا شنو؟ السي تضرب هنا واحد يهبط، يعني السي راه هي واحد. صافي مزيان. إذا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو برنولي مع هاد الكونديسيون شنو هي؟ شنو غتكون داك إيكغيك دو إكس راه هي جوج مقسوم على ياش، هنا الكونستون باش غتبدلو بواحد، يعني جوج في واحد في إكس هي جوج إكس، وهنا زائد إكس الألان أو كاري ديال إكس. هادي شنو هي؟ هادي راه ما هي إلا ليكواسيون ديفيرونسيال. هذا هو السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال هادي. مزيان. إذا دابا سالينا البارتي الاولى من التمرين اللي هو السؤال واحد. نشوفوا السؤال الثاني، قال لك ريزودغ ليكواسيون ديفيرونسيال 6 إيكغيك سكون ناقص 7 إيكغيك بريم زائد 2 إيكغيك يساوي إكس ليكسبونونسيال إكس على جوج. هذه إيكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام أوردغ، حتى هي شفنا فيها بزاف ديال الفيديوهات كيفاش كنديروا نحلوها، الحالات ديالها. صافي، باش تشير داك الفيديوهات راه خصك توقف دابا وتخرجها بوحدك، يعني ما تضيعش الوقت تشوفني انا كنخرجها، يعني انت هذيك الساعه تشوف معايا غير الحل النهائي ونقدر انا نغلط. صافي، يعني انت راه الا كنتي فاهمي الطريقه راك متاكد من راسك. اذا بالنسبه لهنايا السؤال الثاني قال لك ريزودغ ليكواسيون ديفيرونسيال. السؤال الثاني هاد ليكواسيون ديفيرونسيال شنو هي؟ هي 6 إيكغيك سكون ناقص 7 إيكغيك بريم زائد جوج إيكغيك اش كيساوي لينا؟ هو إكس ليكسبونونسيال ديال إكس على جوج. حتى هادي عندها سوليسيون هوموجين وعندها سوليسيون بارتيكولي. خصني نشوف غير الآلة حاسبة. إذا ها هي، حتى نحتاجو آلة حاسبة هنايا. يعني بالنسبة للسوليسيون هوموجين نبداو بالسوليسيون هوموجين. السوليسيون بارتيكولي فيه شويه د الحفاظه، ولكن الحفاظه بالخدمه التمارين بزاف. صافي، على حساب اف دو اكس شنو هي، عطيتكم الحالات انا كاملين اللي غطيح فيهم في التمارين. اذا هنايا نبداو بالسوليسيون هوموجين. شنو كنديروا؟ داك الفونكسيون كنعطيها زيرو، يعني كتبقى لي انا غير 6 إيكغيك سكون ناقص 7 إيكغيك بريم زائد جوج إيكغيك كتساوي زيرو. منين كنعطي الفونكسيون زيرو اش كنجبد ليكواسيون، ولا اش كتسمى بقالب ليكواسيون كاركتيريستيك. صافي، هاد ليكواسيون كاركتيريستيك شنو هي؟ هي بلاص إيكغيك سكون كندير ار او كاري بلاص إيكغيك بريم كندير ار وبلاص إيكغيك كندير واحد. وهادي راه جات من الحل ار اكسبونونسيال ديال ار اكس يمكن ولا الفا اكس. المهم ما غندخلوش فيها.
اذا هنايا غتولي لي هنا 6 ار او كاري ناقص 7 ار، وهنا زائد 2 شحال كتساوي؟ زيرو. غنجي نحسب دلتا لهادي، دلتا اش كتساوي؟ هي بي او كاري يعني ناقص 7 او كاري، وهنا ناقص 4 مضروبه فاش؟ في 6 في 2، 6 في 2 يعني دلتا بالحساب شحال غادي تعطيني؟ غادي نحسبها بآلة حاسبة، يعني 7 او كاري ناقص 7 او كاري هي نفسها 7 او كاري ناقص 4 في 2، هنا 7 او كاري 49 ناقص 4 في 2 هي 8، 8 في 6 48 صافي. يعني هنا 49 ناقص 48 واحد، ولكن نتأكد بالآلة الحاسبة ديالي. 7 او كاري ناقص 4 في 2 6 كتعطيني واحد، اذا دلتا شحال هي؟ هي واحد. وعلى حساب السي الدلتا هادي راه كتشوف الحل كي غادي يكون، واش دلتا زيرو ولا دلتا اكبر قطعا من زيرو ولا دلتا اصغر قطعا من زيرو. انا قلت لك داكشي فيه شويه د الحفاظه، رجع غير من درنا اول فيديو. اذا هنا دلتا اكبر قطعا من زيرو، هنا خصني نجبد الحلول ار1 ار2 حيت غنحتاجهم في داك السوليسيون وغنحتاجهم حتى من بعد في السوليسيون بارتيكولي. اذا هنايا ار1 اش كتساوي لي؟ هي ناقص بي، بي شنو هي؟ هي 7 ناقص 7 راه هي ناقص 7 راه هي 7. هنا زائد الجذر ديال دلتا، شنو هو دلتا؟ هو واحد مقسوم على على 2 ا، بالنسبه ل ا هو 6 يعني 2 في 6. يعني هنا ار1 اش كيساوي ليا؟ 7 زائد 1 8، 2 في يعني 8، 2 في 6 هو 12. ايوا 8 على 12 اختزال ب 4 ولا 4 و4 تبقى 2 على 3 ياك؟ بقى 2 على 3. هذا شنو هو؟ هو ار1. ولكن بما اني كنخدم فيديو نتاكد من اي حاجه. 8 على 12 هي 2 على 3. اذا هذا بالنسبه ل ار1 هذا الحل الاول، حيت دلتا اكبر قطعه من زيرو كاينه 2 الحلول. ار2 اش غيكون؟ هو ناقص بي يعني ناقص 7 اللي هي 7 ناقص جذر دلتا. بالنسبه لدلتا شنو هي؟ هي 1 جذر 1 هي 1 مقسومه على 2 ا شنو هو؟ هو 6 يعني 2 في 6. هنا اش كيساوي ليا؟ 7 ناقص 1 هو 6 مقسوم على اش؟ على 2 في 6. ايوا 6 مع 6 مشات شنو بقات؟ بقات 1 على 2. اذا بالنسبه ل ار2 اش غيكون كيساوي لي ار2؟ راه هو 1 على 2. مزيان. اذا دابا هاد السوليسيون اوموجين اللي هو اي اش اش غيكون كيساوي ليا؟ هو واحد الكونستون ا في ليكسبونونسيال ديال اش؟ في ليكسبونونسيال ديال ار1 اكس يعني 2 على 3 اكس زائد واحد الكونستون 2 في ليكسبونونسيال ديال ار2 اكس يعني 1 على 2 اكس. مزيان. انا هاد ار1 و ار2 غادي نخليهم، ها هو ار1 هو 2 على 3 و ار2 هو 1 على 2 ياك؟ مزيان. هذا هو السوليسيون اوموجين. عنده يعني كتابه عامه كونستون 1 في ليكسبونونسيال ديال ار1 اكس زائد كونستون 2 في ليكسبونونسيال ديال ار2 اكس بالنسبه لدلتا اكبر قطعه من زيرو. ندوزو للسوليسيون بارتيكولي. اذا هنا غادي نكتب عندي هنا الفوق سوليسيون اوموجين وندوزو للسوليسيون بارتيكولي دابا. هنا y h اللي هو السوليسيون اوموجين هو الكونستون 1 في ليكسبونونسيال ديال r1 x اللي هي 2 على 3 x زائد الكونستون 2 في ليكسبونونسيال ديال r2 x اللي هي 1 على 2 x. صافي. نشوفو السوليسيون بارتيكولي. السوليسيون بارتيكولي شنو الحالات؟ الا كان عندك هنايا هاد الفونكسيون عباره على كوسينوس زائد سينوس بزاف د الحالات، ولا كانت عباره على بولينوم في ليكسبونونسيال د الفا اكس. شنو هو؟ الا كانت هاد الفونكسيون اللي كاينه هنا عباره على بولينوم اللي هي في هاد الحاله اكس بولينوم دو دوغري 1 في ليكسبونونسيال ديال ار1 ولا ار اكس. صافي. وكنشوفوه حنا سميناها الفا ديك الساعات. الفا الا عقلت ما عرفتش انا ما مركزش على شنو سميناها، ولكن المهم شنا بولينوم في ليكسبونونسيال د الفا اكس. قلنا شنو كنوضعوا داك السوليسيون بارتيكولي. السوليسيون بارتيكولي قلنا في هذه الحاله هذه كنوضعوا y بي. هنا كنخلي واحد الفراغ حتى كندير مجموعه من الاشياء. هنا غتكون عندي واحد البولينوم يعني نفس الدوغري. هذه بولينوم ديال الدوغري 1. البولينوم ديال الدوغري 1 كيتكتبوا على هذا الشكل ax بلس b، حيت ان a و b دو نومبر ريال. صافي. ax بلس b ومضروبه في ليكسبونونسيال ديال هاد اكس على 2. صافي. ولكن هنا شنو غادي نكتب على حساب واش هاد الفا اللي مضروب في اكس هنا في ليكسبونونسيال واش هو غاسين سامبل ولا غاسين دوبل ولا ني با غاسين. الا ما كانش غاسين هنا ما كنكتب والو، كنكتب واحد. الا كان غاسين سامبل يعني غاسين غير مره واحده كنكتب هنا اكس. الا كان غاسين دوبل
كنكتب هنا اكس او كاري على حساب. هنا لاحظ معايا واحد على جوج، هاد اللي مضروب في يعني في وسط الاكسبونونسيال اللي مضروب في اكس، هاد واحد على جوج واش ملي غاسين؟ لاحظ معايا ار دو راه هو واحد على جوج، اذا شنو راه غاسين سامبل. هادي الاولى. نشوف ار دو واش حتى هو واحد، هاد ار ان واش يعني واش هاد اللي غاسين بجوج واحد على جوج واحد على جوج، الا يعني غير مره واحده هو غاسين غير مره واحده، اذا هو غاسين سامبل. اذا هنا اش غنكتب اكس. صافي مزيان. الا كان غاسين دوبل غنكتب اكس او كاري، ما كان حتى شي واحد من هاد اللي غاسين ما غنكتب والو، غنكتب غير واحد، غنكتب ا اكس بلس بي اكسبونونسيال اكس على جوج. اذا دابا هذا هو السوليسيون بارتيكولي. دابا حنا شنو خصنا نجبدو غير ا او بي. الا جبدنا ا او بي سالين. كيفاش غندير نجبد ا او بي؟ غادي هنا بعدا نشر، صافي نشر على هادي، غتولي هنا ا اكس او كاري زائد بي اكس. باش مابقاش نطول بزاف، هنا ا اكس او كاري بلس بي اكس. هنا الهدف ديالنا نلقاو او بي. لقينا او بي لقينا سوليسيون بارتيكولي. كندير نجبد، غنمشي نحسب الاشتقاق الاول والثاني وغنجي نعوض هنا، وغادي نجبد هاد سوليسيون بارتيكولي، يعني نجبد او بي شحال كيساوي. هنا ايكغيك بريم شحال كيساوي، حيت السيلو كيساوي. بالنسبه للاشتقاق الاول شنو كيساوي؟ هو الاشتقاق د هادي فهادي زائد الاشتقاق د هادي فهادي. بالنسبه للاشتقاق ا اكس او كاري زائد بي اكس شنو هو جوج ا اكس. الاشتقاق ديال بي اكس راه هو بي. هنا في الاكسبونونسيال اكس على جوج زائد شنو الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس على جوج. شنو هو الاشتقاق اكس على جوج؟ هو واحد على جوج في الاكسبونونسيال ديال اكس على جوج. هنا عامل ا اكس كاري، يعني كنضربو في نفس الفونكسيون اللي كانت هنا ا اكس كاري بلس بي اكس. اذا بالنسبه لهنا هاد السوليسيون بارتيكولي بالنسبه للاشتقاق الاول راه هو هذا. الاشتقاق الثاني يكراك بي سكون اش غيكون هو الاشتقاق ديال هادي عاوتاني. شنو هو الاشتقاق ديال هادي؟ هو الاشتقاق ديال الفونكسيون في الاكسبونسيال اكس على جوج. يعني هنايا راه عندنا مجموعه من الاشتقاقات. المهم عندي الاشتقاق ديال هاد الفونكسيون اللي هو جوج ا اكس زائد بي. الاشتقاق جوج ا اكس راه هو جوج ا هنا في الاكسبونسيال اكس على جوج، وهنا زائد الاشتقاق ديال الاكسبونسيال اكس على جوج اللي هو واحد على جوج في الاكسبونسيال اكس على جوج مضروب في هاد جوج ا اكس زائد بي، يعني واحد على جوج في هاد جوج ا اكس بلس بي ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج. هنا هاد واحد على جوج يعني خصني ناخدها بعين الاعتبار من نجي نحسب. يعني هنا غندير الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس على جوج شنو هو واحد على جوج اكسبونونسيال اكس على جوج. واحد على جوج مع واحد على جوج هي واحد على 4 اكسبونونسيال ديال اكس على جوج. وهنا ما ننساش ها هي واحد على جوج اللي كاينه هنا. هنا راه نسيت درت غير الاشتقاق وما ضربتش، خصني نضرب. يعني درت الاشتقاق ديال اكسبونونسيال ديال اكس على جوج ضربتها في واحد على جوج، خصني نضربها حتى ا اكس كاري بلس بي اكس. هنا زائد واحد على جوج اكسبونونسيال ديال اكس على جوج ها هي كتبناها. بقات لي هاد ا اكس او كاري زائد بي اكس، خصني ندير لها الاشتقاق. الاشتقاق د ا اكس او كاري هي جوج ا اكس، والاشتقاق ديال بي اكس راه هي بي. صافي مزيان، راه هي بي. هنا ممكن نزيد نبسط حيت كتبان لي هنا واحد على جوج عامل جوج ا اكس بلس بي اكسبونونسيال اكس على جوج. هنا واحد على جوج اكسبونونسيال اكس على جوج عامل جوج ا اكس زائد بي. يعني ممكن نبسطها هادي، يعني يكغيك بي سوليسيون بارتيكولير للاشتقاق الثاني اش غيولي كيساوي هنا جوج ا ليكسبونونسيال اكس على جوج، هنا زائد هنا واحد على جوج زائد واحد على جوج شحال هي واحد. صافي واحد على جوج زائد واحد على جوج هي واحد، يعني هنا جوج ا اكس بلس بي ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج، وهنا زائد واحد على 4 ليكسبونونسيال اكس على جوج عامل ا اكس كاري بلس بي اكس. هادي مع هادي راه جمعناها حيت كيتساوي. دابا اش غنجي ندير؟ غنجي نعوض هنا، يعني هاد ايكغيك سكون نعوضها بالسوليسيون بارتيكولير الاشتقاق الثاني ايكغيك بريم بايكغيك بارتيكولير بريم و ايكغيك بارتيكولير. اذا بالنسبه لهنا 6 ياك نضربو فاش في ايكغيك سكون، غنعوضها بهادي اللي هي جوج ا ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج هنا زائد جوج ا اكس صافي بلس بي ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج، وهنا زائد واحد على 4 ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج عامل ا اكس كاري بلس بي اكس. مزيان. هادي مضروبه في 6 ناقص 7 سوليسيون بارتيكولير بريم اللي هو ايكغيك بارتيكولير بريم اللي هو جوج هنا جوج ا اكس بلس بي ليكسبونونسيال
ديال إكس على جوج زائد واحد على جوج، ياك؟ إكسبونونسيال إكس على جوج عامل أ إكس كاري بلس بي إكس. وبالنسبة لهنا زائد جوج إيكغيك، يعني إيكغيك غنعوضها في سوليسيون بارتيكولير اللي هو أ إكس كاري بلس بي إكس إكسبونونسيال ديال إكس على جوج. هادشي اش كيساوي؟ كيساوي إكس في الإكسبونونسيال إكس على جوج. ايوا لاحظ معايا في الطرفين بجوج، اي حاجه شتيها غتلقى فيها الاكسبونونسيال اكس على جوج، اكسبونونسيال اكس على جوج، اكسبونونسيال اي حاجه شتيها تلقى فيها الاكسبونونسيال اكس على جوج. حتى الطرف الثاني كاين الاكسبونونسيال اكس على جوج، كاين كو اكس ابارتونون انترفال يعني ار كامله. الاكسبونونسيال ديال شي حاجه كتنتهي من ار دائما موجب قطعا، يعني ما عمرها يساوي زيرو، يعني ممكن تختزل به هنا من هذا الطرف ومن هذا الطرف الثاني، هنا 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 وهنا. صافي مزيان. اذا بالنسبه لي هنا اش تولي لي دابا النشر 6 في 2 ا هي شحال؟ هي 12 ا. 6 مضروبه في هاد 2 ا اللي هي 2 ا اكس اللي هي 12 ا اكس. 6 مضروبه في بي هي 6 بي. هنا 6 مضروبه في 1 على 4، شحال هي 6 في 1 على 4؟ 6 في 1 على 4 يعني 6 على 4 كتمشي جوج مع جوج كتبقى 3 على جوج، يعني هنا زائد 3 على جوج مضروبه في اش؟ مضروبه في هاد ا اكس كاري زائد 3 على جوج مضروبه في هاد بي اكس، يعني نشرت. هنا ناقص 7 تضرب في هادي، ناقص 7 في جوج ا اكس، شحال هي ناقص 7 في جوج ا اكس؟ هي ناقص 14 ا اكس، وناقص 7 في بي اللي هي ناقص 7 بي. هنا ناقص 7 في 1 على جوج اللي هي ناقص 7 على جوج مضروبه في ا اكس كاري، وعاوتاني ناقص 7 على جوج مضروبه في بي اكس اللي هي ناقص 7 على جوج بي اكس. هادشي كامل هنا راه مازال تحت، يعني مازال خصني نزيد. وهنا جوج في ا اكس كاري اللي هي زائد جوج ا اكس كاري. هنا جوج في بي اكس اللي هي جوج بي اكس كتساوي لي في الطرف الثاني شنو؟ اكس. مزيان. غادي نرجع للاول، هادشي راه خصك تولف عليه هاد الحسابات بزاف. نخلي غير سوليسيون بارتيكولير، نمسح اي حاجه اخرى. يعني في الديكومبوزيسيون دان اليمون سامبل ديال واحد الفراكسيون راسيونيل كيكون الحسابات بحال هكا. حنا اصلا دربنا عليهم في مجموعه من التمارين اللي درنا قبل، يعني ماشي اول تمرين. دائما كنديروا نفس الخدمه. غير خصني نركز، حيت الا فلتات لي شي حاجه مشى كلشي. اذا هنايا اللي فيها ا فيها غير ا ما كايناش، بقات غير هنا 12 ا. زيد هنا اللي فيها ا اكس كاينه هادي، زيد اللي فيها ا اكس كاينه هادي، زيد اللي فيها غير ا اكس كاينه هادي وهادي. هنا 12 ناقص 14 شحال هي؟ هي ناقص 2 ا اكس. زيد اللي فيها غير بي، هنا عندي 6 بي، ياك؟ عندي 6 بي، وهنا عندي ناقص 7 بي اللي هي ناقص بي. مزيان. اذا هذه 6 بي مع ناقص 7 بي هي مشات. اللي فيها بي اكس هذه حتى هي كتبناها، اللي فيها بي اكس عندي هنا 3 على 2 بي اكس، عندي هنا ناقص 7 على 2 بي اكس، وعندي هنا 2 بي اكس. شوف باش من هنا لاحظ معايا 3 على 2 ناقص 7 على 2 شحال هي؟ هي ناقص 4 على 2 بي اكس اللي هي ناقص 2 بي اكس زائد 2 بي اكس زيرو. وغنحسبها بالآلة الحاسبة باش ما نكون غلط حتى شي حاجه. اذا عندنا 3 على 2 ياك ناقص 7 على 2 وهنا زائد 2 زيرو. اذا بالنسبه ليا هنا هذه مشات مع هذه وهذه. مزيان. دابا اللي فيهم هاد ا اكس او كاري، عندي هنا 3 على 2 ا اكس او كاري، وعندي ناقص 7 على 2 ا اكس او كاري، وعندي 2 ا اكس او كاري. اذا لاحظ معايا 3 على 2 ناقص 7 على 2 هي ناقص 4 على 2، صافي ناقص 4 على 2 هي ناقص 2 ا اكس او كاري زائد 2 ا اكس او كاري مشات. اذا بالنسبه ليا هذه مع هذه مع هذه زيرو. اذا شنو كتبنا دابا؟ حنا كتبنا هذه وهذه وهذه، هادو اختزلناهم، هذه كتبنا هذه كتبنا، هادشي كامل كتبناه صافي. اذا هادشي هذا راه كيساوي اكس. مزيان. وهنا عندي المطابقه، هنا داكشي اللي فيه اكس راه كيساوي في الطرف الثاني داكشي اللي فيه اكس،
والعدد اللي كاينه هنا راه كيساوي زيرو حيت في الطرف الثاني ما كايناش صافي. اذا هنا بالمطابقه لاحظ معايا هاد الطرف كاينه اكس فاش مضروبه في واحد، اذا هنا واحد اش كيساوي في الطرف الثاني فاش مضروبه اكس عندي غير اف ناقص جوج ا، يعني ناقص جوج ا. هنا في الطرف الثاني شنو العدد اللي كاين هنا؟ زيرو. اذا زيرو اش كيساوي العدد اللي كاين في الطرف كاينه 12 ا ناقص ب. اذا انطلاقا من هنا شنو غادي تكون ا؟ لاحظ معايا ا هنا خصني نقسم على ناقص جوج، يعني غتكون هي ناقص واحد على جوج. بالنسبه لبي الا بغيت من هنا بي غنديها للطرف الثاني، غتبان لي بي هي اش؟ هي 12 ا، يعني هنا ا هي ناقص واحد على جوج. وبالنسبه لبي شحال هي؟ 12 في ناقص واحد على جوج راه هي ناقص 6 صافي مزيان. اذا ا هي ناقص واحد على جوج و بي هي ناقص 6. اذا بالنسبه للسوليسيون بارتيكولي شحال كيساوي لي السوليسيون بارتيكولي؟ هو هذا بالنسبه ل ا غادي نبدلها صافي. ا شنو هي؟ ا هي ناقص واحد على جوج هنا مضروبه في اكس او كاري ناقص واحد على جوج اكس او كاري، وهنا زائد بي اكس. بالنسبه لبي هي ناقص 6 يعني ناقص 6 اكس، وهنا في ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج. بالنسبه لهذا شنو هو؟ هذا هو السوليسيون بارتيكولي. ملي لقيت ا و بي راه لقيت السوليسيون بارتيكولي اش كيساوي. اذا هنا السوليسيون بارتيكولي راه هو ناقص واحد على جوج اكس او كاري ناقص 6 اكس ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج. ممكن هنا تعمل بناقص واحد على جوج الا بغيتي. الا عملتي بناقص واحد على جوج هانتي نعملو هنا ايكغيك بارتيكولي هنا ناقص واحد على جوج هيا عملنا بها. هنا من عملتي بناقص واحد على جوج شحال بقات؟ اكس او كاري. هنا ما تعمل بناقص واحد على جوج يعني خصك تضرب في ناقص جوج. ناقص 6 في ناقص جوج راه هي 12 اكس. هنا في ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج. اذا ممكن نكتبها بحال هكا، عملت بناقص واحد على جوج باش تخرج داك ناقص غتولي برا ناقص واحد على جوج عامل اش اكس او كاري زائد 12 اكس ليكسبونونسيال ديال اكس على جوج. صافي مزيان. اذا حنا لقينا السوليسيون هوموجين لقينا السوليسيون بارتيكولي. اذا نجيو دابا نشوفوا السوليسيون جينيرال ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو دوزيام اوردر نون هوموجين. اذا هنايا شنو هو السوليسيون جينيرال اللي هو y دو x؟ راه هو السوليسيون هوموجين زائد السوليسيون بارتيكولي، يعني الكونستون 1 في ليكسبونونسيال ديال جوج على 3 x زائد الكونستون 2 في ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج x زائد السوليسيون بارتيكولي اللي هو ناقص واحد على جوج عامل x او كاري زائد 12 x ليكسبونونسيال ديال x على جوج. اذا هذا هو السوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. ها هو مكتوب كبير y دو x هو الكونستون 1 في ليكسبونونسيال ديال جوج على 3 x زائد الكونستون 2 في ليكسبونونسيال ديال واحد على جوج x ناقص واحد على جوج عامل x كاري زائد 12 x ليكسبونونسيال ديال x على جوج. اذا هكا كنكونوا سالينا هاد الحصه هادي ان شاء الله. نشوفكم في حصه مقبله اللي غادي نشوفوا فيها ان شاء الله شي اكزامان ثاني بالنسبه لهاد ليكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر و دو دوزيام اوردر.